يا شيخ بارك الله فيك، أرجوك أجبني، أنا أدعو بشخص من سنوات وما في شيء قاعد يصير. أوقات أخاف إني متعلقة في الدعوة، أتوهم، أوقات يجيني الشعور إني لو أكمل دعائي ما. شوفي أنا، اسمعي يا نوف، اسمعيني يا نوف، أنت بتدعي من سنوات، ما علي، الله يوفقك، ماشي، لكن سؤالي يا نوف، هل أنت تطلبين الله على درب اليقين؟ هل أنت تطلبين الله على درب اليقين؟ وبعدين وين المشكلة تكوني متعلقة في الدعوة؟ ما لازم نكون متعلقين حتى ندعو، ولا أنا كيف أدعو بشيء لست متعلقا به؟ يجي إنه لو أكمل، طبعا بدك تكملي. الآن إحنا نسألك سؤالا واحدا، أنت بدك هالرجال ولا ما بدك إياه؟ إذا ما بدك إياه دوري غيره بالدعاء، بدك إياه اطلبيه من الله. لازم نتعلق، لازم نتعلق يا جماعة الخير. ثم إنك تقولي أنا أدعو من سنوات، هل أنت عرفتي درب اليقين بحذافيره؟ هذا السؤال، أنت عرفتي ولا ما عرفتي؟ وبعدها نتكلم.